السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد البريوش بشكل جميل وكيجي كمعمر بواحد لاكريم باتيسير، والعجينه ديالته كتكون رطبه وطيب من الداخل، يجي زوين. غادي نمروا باش نحضروه. هنا عندي العجين، عندي هنا نص كاس ديال الماء فيه معلقه ديال الخميره، ونص كاس ديال السكر سنيده، ونص كاس ديال الزيت، ومعلقه هنا عندي معلقه ديال الزبده، معلقه كبيره كي كتشوفوا هكذا، وعندي شويه الملحه، وعندي هنايا الحليب يكون دافي باش نعجنوا به البريوش، وعندي هنا 500 غرام ديال الدقيق. غناخذ ديك الخميره اللي مذوبه في الماء ونضيف عليهم الزبده، نضيف عليهم السكر، ونبقى ندخل البنات هذيك المكونات في داك الدقيق اللي عندنا. هكا نبقى انا كنعجن، نحاول ندخل هذوك المكونات كلشي في داك الدقيق. هكا وانا كنعجن نبقى ندلك حتى يدخل كلشي دوك المكونات في الدقيق، ونضيف عليهم الزيت، ونبقى كندلك هكذا بيدي، نبقى نحاول باش نجمع العجينه. وداك الدقيق تلبس كله بهذوك الزبده والزيت كي كتشوفوا. هنا نبدا نضيف الحليب بالتدريج حتى نحصل على واحد العجين متماسك، ونبقى ندلك مزيان. كنضيف الحليب غير بشويه، هنا كي كتشوفوا نضيف الحليب غير بشويه وانا كندلك. البنات اللي عندهم العجانه يقدروا يستعملوها. غنضيفوا الحليب وحنا كندلكوا العجينه مزيان. هنا من بعد ما جمعت العجينه غنضيف ديك الملحه. كي كتعرفوا الملح ما كتخليش الخميره تفاعل، كنضيفها دائما انا في الاخر، وندوبها شويه وندخلها في العجينه مزيان. وانا كنزيد كنبقى ندلك حتى تنحصل واحد العجينه تكون رطبه. كي كتشوفوا العجينه ديالتي دلكتها مزيان، دهنت هذيك الاناء بالزيت وغنخليها تخمر. هنا البنات غنحضروا الكريم باتيسير. عندي هنا 3 المعالق كبار ديال بودره الكريم باتيسير، نديرهم في نص صدرة الحليب، ونبقى نحرك هكذا، ونضيف عليهم 3 المعالق ديال السكر سنيده، ونحركهم مزيان، ونديرهم فوق البوطه. وانا نبقى نحرك باش يختار لينا هذا الكريم او يعقد مع التحريك باش ما يلصقش لينا في القاع ديال الكاسرونه وتحرق. هنا كنبقى نحركو حتى تيبدا يعقد لينا داك الخليط ديال الكريم باتيسير. كي كتشوفوا ها هو بدا كيعقد. هنا صافي نطفي عليه البوطه، وها هو الكريم ديالنا وجد كي كتشوفوا، ونخليوه يبرد. هنا من بعد ما برد الكريم باتيسير والعجينه عندنا خمرات، غادي نشكلها على شكل دائري. نحاول نبسطها شويه بيدي ونقطعها بشكل متساوي. هنا غنقطعها على 4، من بعد عاوتاني نقطعها على 8. تقدروا البنات نتوما هنا تخليوها على 8، انا لا، انا تنبغي البريوش يكون صغير شويه، غادي نزيد نقطع دوك الطريفات كل وحده نقسمها على 2 بهذا الشكل هكا.
كنقسم ديك العجينه هنا. من بعد ما قسمت العجينه غادي نشكلها بهكا، نشكل كريات. وهنا غادي نشكل البريوش ديالي. غادي ناخد كل دواره من ديك العجينه ونبقى نبسطها هكا بالمدلك ولا غير بيديك. كي كتشوفوا العجينه ما كتلصقش نهائيا في سطح العمل، كي كتشوفوا في الرخامه عندي انا ما كتلصقش كاع ديك العجينه. ونبقاو نشكلوها هكا اما بالمدلك اما بيديكم. انا هنا الدلاك اللي عندي حبساني الكاميرا ما تحكمتش فيه مزيان. كتشوفوا البنات نشكلوها على شكل دائري هكذا. من بعد نجيبو واحد الشراره بحال ديال الشباكيه، نبقاو نديرو اشرطه بهذا الشكل. نحاولوا نديرو ديك الاشرطه تكون نفس يكونوا مقادين. هنا ندير نصف دائره بالاشرطه والنص الاخر نخليوه كما هكاك، ونهزو داك النصف دائره نجيبو على هذاك النصف اللي فيه دوك الاشرطه هكاك، نحاولوا نقادوها. من بعد ناخذ ديك لاكريم نديروها في الوسط، معلقه تقريبا هكاك ديال لاكريم. نحاولوا نشكلوا مثلث ونبقاو نسدوا الجوانب باش ما يخرج لنا داك الكريمه. ها هو الشكل ديالو كي كيجي. تاكدوا بلي الجوانب مسدودين، نحطوه في واحد اللاطه فيها ورق الطهي كتشوفوا الشكل هذا. وناخذوا واحد الكويره اخرى من داك العجين نبسطوها هكا. خاصها تكون رقيقه العجينه باش ما يجيناش هذا البريوش هذا معجن من الداخل. نحاولوا نرقوا هذاك العجين هكا كتشوفوا، نديروه على شكل دائري تكون العجينه رقيقه. نحاولوا نشكلوا داك العجين على شكل دائري. كتشوفوا البنات العجينه هنا ما كتلصقش نهائيا، ما فيها لا زيت لا والو. في الرخامه هنا في سطح العمل، مع ذلك ما كتلصقش. ما تخافوش انها تلصق لكم ولا شي حاجه. هنا الكريم راه تيكون بارد، شوفوا كي كيكون عاقد من بعد ما برد. وغنبقى نشكل البريوش بالشكل بهذا الشكل هذا. نديرو شريطه نحاولوا نخليوها متساويه، تنديروا النصف ديك النصف الدائره اللي عندنا، النصف الاخر كنخليوه وكنرجعوه على النصف الاخر كما كتشوفوا في الفيديو. وهنا غادي ندير ديك لاكريم في الوسط ونحاول نشكل مثلث هنا ونسد الجوانب ونبقى نضغط عليهم باش ما يخرجش لي الكريم كي كتشوفوا البنات. هكا هاد الشكل هكا كيكون. ونكملوا بهذه الطريقه حتى نكملوا العجين اللي عندي كامل. هنا من بعد ما خمر البريوش ديالي غادي ندهنو بصفرة البيض، فيه معلقه ديال الحليب وفيه واحد عصره الحامض. انا كنضيف عصره الحامض البنات على قبل الزفوره ديال البيض. هذيك عصره ديال الحامض ما كتخليش داك صفرة البيض يعطي ريحه الزفوره من كيطيب.
هنا ندهن داك البريوش كامل من الجناب، ندهن مزيان ونحاول ما نضغطش عليه بزاف باش ما يهبطش. هنا راه خامر. من بعد من نكمل الدهين ديال هذا البريوش غندخلو الفران اللي ديجا كنت مسخناه. هنا من بعد ما طاب البريوش خرجته من الفران كيجي بهذا الشكل هذا، ودرت ليه داك التزيين هكا. كنزين معكم هنا وحده باش تشوفوا الطريقه باش زينتها. خديت هنا واحد شويه ديال الناباج، غنديرو هكذا بواحد الشيته، ندهن كاع ندهن ليه كاع الجوانب ديالو، دوك الاشرطه كلشي ندهن مزيان كي كتشوفوا. ندهن مزيان وهنا غادي ناخذ شويه سكر كلاصي، غنبقى نرشو على الجوانب بهذا الشكل هذا، الجوانب ديال داك البريوش. هنا غناخذ رقائق اللوز وغادي نديرهم في الوسط هكا بهذا الشكل هكا. دابا ندير نفس الشيء لهذيك، ندهنها بالناباج، ندهنها مزيان. ناخذ سكر كلاصي بحال هكا بهذه الطريقه نديرو عليها. نحاول نديرو غير من الجوانب بزاف، الوسط نخليه راه باش نحط عليه دوك رقائق اللوز. كي كتشوفوا البنات كيجي بهذا الشكل هذا، كيجي زوين. نتمنى يعجبكم البنات وتجربوه، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.